السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم أعزائي المشاهدين. معكم خليل يتيم في درس جديد من دروس تعلم كيفية تسجيل الصوت بشكل احترافي. في هذا الدرس سوف نتعرف على كيفية استخدام الميكروفون بشكل صحيح، كما سنتعرف كيفية استخدام برنامج الأوداسيتي بشكل صحيح وبطريقة جيدة. إذن لنبدأ مع الميكروفون. أولا، لتسجيل صوت ممتاز يجب عليك أن تكون جودة الصوت جيدة. إذا لم يكن لديك ميكروفون جيد فيمكنك إضافة بعض المؤثرات من خلال البرنامج، ولكن لن تحصل على جودة جيدة إذا لم يكن الميكروفون جيد. يمكنك استعمال ميكروفون XLR مثل ما الذي أستخدمه بالإضافة إلى كارت الصوت. كما يمكنك استعمال الميكروفون المدمج مع الكاميرا، يمكنك استعمال الميكروفون المدمج مع الحاسوب أو ميكروفون USB وغيرها. إذن الطريقة الصحيحة لاستخدام الميكروفون، الكثير منا يقوم بتسجيل باستخدام الميكروفون بحيث يقوم بوضع الميكروفون مقابل فمه مباشرة، ولكن هذه طريقة خاطئة إذا لم يكن لديك بوب فلتر، بحيث أثناء حديثك فإن الميكروفون سوف يلتقط الهواء الخارج من فمك أثناء الحديث، وقد يتم إضافة تشويش للتسجيل الصوتي. إذا كان لديك بوب فلتر، قم بإضافة بوب فلتر حتى يتسنى لك حذف ذلك الهواء، أو قم بالتسجيل باستخدام الميكروفون وقم بوضعه بجانب فمك من الجهة اليسرى أو الجهة اليمنى، بحيث أن الميكروفون بهذه الطريقة لن يقوم بالتقاط أي هواء. إذن هذه هي الطريقة الصحيحة لاستخدام الميكروفون. بالنسبة للبرنامج سوف نتوجه إلى برنامج الأوداسيتي. قم بفتح البرنامج، وأول شيء سوف تقوم بفعله وهو الضغط على click here to start monitoring. كما تلاحظون ظهور مستوى الصوت هنا باللون الأخضر. عند تسجيلك لأي ملف صوتي فتأكد أن مستوى الصوت سوف يكون ما بين 6 ناقص 6 وناقص 18 ديسيبل، بحيث لن يكون مستوى الصوت مرتفع جدا حتى يتسنى لك رفعه لاحقا بعد إضافة المؤثرات وغيرها. إذا كان مستوى الصوت كما تلاحظون مرتفع جدا فإنه سيصبح باللون الأصفر أو اللون الأحمر، وإذا قمت بتسجيل صوت بشكل عالي فإنه لن يمكنك عمل تغييرات كثيرة عليه لاحقا. إذا كان مستوى الصوت جيد يمكنك الآن الضغط على زر التسجيل للبدء بتسجيل الصوت. مثلا نضغط على زر الريكورد. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم أعزائي المشاهدين. معكم خليل يتيم في درس جديد لكيفية تسجيل الصوت بشكل احترافي باستخدام برنامج أوداسيتي. إذا بعد الانتهاء اضغط على زر التوقف، وكما تلاحظون هنا لدينا قمنا بتسجيل أوديو تراك بنمط ستيريو، وكما نعلم فإن نمط ستيريو يقوم ببث الصوت من الجهة اليمنى والجهة اليسرى للسماعات أو مكبرات الصوت، ولكن في هذه الحالة لدينا صوت من الجهة اليسرى فقط. إذن لتحويل النمط ستيريو إلى نمط مونو قم بالضغط على الأوديو تراك هنا، ثم اضغط على سبليت ستيريو، أو عفوا قبل ذلك سوف نقوم بسماع الصوت، وتلاحظون أنه يمكنك سماع الصوت من الجهة اليسرى للسماعات فقط. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم أعزائي المشاهدين. معكم خليلتي. إذن كيف نقوم بتغيير النمط من ستيريو إلى مونو؟ اضغط على أوديو تراك، بعدها اضغط على سبليت ستيريو تو مونو، وتلاحظ هنا أننا قمنا بتقسيم هذا المقطع إلى أوديو تراك أول وثاني. سوف نقوم بحذف الأوديو تراك الثاني ونقوم الآن بالاستماع للتسجيل الصوتي. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم أعزائي المشاهدين. معكم خليلتي. إذن كما تلاحظون الآن فإننا حصلنا على أوديو تراك مونو يمكنك سماعه من الجهة اليمنى والجهة اليسرى للسماعات. بعد ذلك سوف نقوم بإضافة المؤثرات، وأول مؤثر سوف نقوم بإضافته وهو اللو باس فلتر. لذا قم باختيار المقطع الصوتي، توجه إلى إفكت، ثم توجه للأسفل في اللو باس فلتر. ما سنقوم بفعله الآن هو اختيار الفريكونسي أو التردد، نختار 10,000 هرتز، بعدها نختار رول اوف ديسيبل، نختار 24 ديسيبل. وما سنقوم بفعله هنا هو أننا سوف نقوم بخفض الترددات التي تقع على 10,000 هرتز، ونقوم بخفضها بقيمة 24 ديسيبل. لماذا؟ لأن هذه الترددات غالبا ما تحتوي على أحرف الS الC والZ، وكما تلاحظون فإن النطق هذه الأحرف قد يكون حاد بعض الشيء، لذا سوف نقوم بخفض مستوى الصوت لهذه الترددات. نضغط على أوكي. بعد ذلك سوف نقوم بعمل نفس الشيء بالنسبة للهاي باس فلتر. تلاحظون أننا قمنا بتغيير الفريكونسي إلى 30 ديسيبل هرتز،
وقمنا كذلك بخفضها بقيمة 24 ديسيبل. لماذا؟ لأن الترددات التي تقع على 30 هرتز تحتوي على أصوات هامين، مثل صوت الثلاجة قد يكون من بعيد، صوت مراوح الحاسوب وغيرها. لذا سوف نقوم كذلك بخفض هذه الأصوات حتى لا نقوم بحذفها من التسجيل. نضغط كذلك على OK، وبعد ذلك سوف نبدأ مع الإيكواليزيشن. نتوجه إلى إفكت، فلتر كيرف، وسوف نضغط على فلاتن للبدء من الصفر. سوف أقوم بشرح بسيط للإيكواليزيشن. تلاحظون هنا على المحور اليسار أو المحور واي لدينا هنا مستوى الصوت يبدأ من ناقص 30 ديسيبل إلى 30 ديسيبل، وفي المحور إكس لدينا ترددات الصوت تبدأ من 20 هرتز إلى 20 كيلو هرتز، وهذه هي الترددات التي يمكن للأذن البشرية سماعها. في الترددات المنخفضة هنا من حوالي 400 هرتز إلى 20 هرتز تكمن الأصوات العميقة. إذا كان الشخص مثلا لديه صوت عميق فإن أغلب الترددات سوف تكون هنا، بينما إذا كان الصوت لدي شخص لديه صوت حاد أو صوت فتاة أو صوت طفل صغير فإن أغلب الترددات سوف تكون في حوالي 10,000 هرتز، 4,000 هرتز وغيرها. لذا ما نقوم بفعله هذا يعتمد على صوت الشخص، ولكن يمكنك البدء من 400 هرتز، بحيث سوف نقوم بإضافة نقطة هنا ونقوم برفع هذه الترددات بقيمة 6 ديسيبل هكذا. وبالعكس سوف نقوم بخفض الترددات التي تبدأ من 10,000 هرتز بقيمة 3 ديسيبل هكذا. وتلاحظون سوف نستمع إلى التسجيل الآن. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم أعزائي المشاهدين، معكم خليل تيم في درس. بعدها إذا أعجبك الصوت يمكنك الضغط على OK، إذا لم يعجبك الصوت يمكنك إضافة أو تغيير هذه المنحنيات على حسب صوتك. نضغط الآن على OK، وتلاحظون كيف تغير منحنى الصوت. بعد ذلك سوف نقوم بإضافة الكمبريسور، لذا نتوجه إلى إفكت كومبريسور. ما يقوم بفعله الكمبريسور هو محاولة ضغط الصوت حتى يكون مستوى الصوت واحد، بحيث تكون الأصوات العالية لديها نفس مستوى الصوت مع الأصوات المنخفضة. لذا في الثريشهولد هنا ما يقوم بفعله الثريشهولد، إذا قمنا باختيار ناقص 14 ديسيبل ما سيقوم بفعله عندما يصل مستوى الصوت إلى ناقص 14 ديسيبل فإنه سوف يقوم بخفضه أوتوماتيكيا. يمكنك مثلا اختيار ناقص 10، ناقص 14، ناقص 18، ولكن ناقص 14 يبدو بشكل جيد. بعدها لدينا النويز فلور. تلاحظون في النويز فلور لدينا ناقص 50 ديسيبل. ما تقوم به النويز فلور هو عدم رفع صوت الضوضاء. لذا عندما يكون مستوى الصوت أقل من 50 ديسيبل فإنه لن يتم رفع مستوى الصوت على الإطلاق، بحيث أغلب الأصوات البعيدة أو أصوات المراوح أو أصوات السيارات إذا كانت في الخارج لن يتم رفع صوتها نهائيا. بعدها هنا لدينا الريشيو. الريشيو يقوم بخفض مستوى الصوت على حسب الثريشولد. مثلا إذا كان لدينا الثريشولد بقيمة ناقص 14 ديسيبل ولدينا ريشيو مثلا بقيمة 2:1 فإنه سوف يقوم بخفض الصوت للنصف، بحيث سوف يقوم بخفض الصوت بنسبة 7 ديسيبل. بعدها لدينا الاتاك تايم والريليز تايم، وهي المدة الزمنية التي يبدأ هذا التأثير الكمبريسور بالعمل فيها. مثلا الاتاك تايم بمجرد أن يقوم الصوت بالوصول إلى ناقص 14 ديسيبل فإن هذا التأثير سوف يعمل في مدة زمنية 0.2 ثانية. نفس الشيء بالنسبة للريليز تايم، بعد أن ينتهي التأثير من العمل سوف يختفي بعد ثانية. بعدها قم بإلغاء ميك اب جين وكمبريس بيست اون بيك، ثم اضغط على OK. تلاحظون أنه لم يحدث الكثير، والآن نستمع إلى التسجيل. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم أعزائي المشاهدين، معكم خليل تيم في درس جديد لكيفية تسجيل الصوت بشكل احترافي باستخدام برنامج Audacity. إذن الشيء الأخير وهو عمل نورمالايز، بحيث أن النورمالايز سوف يقوم إما برفع أو خفض الصوت على حسب الديسيبل الذي تقوم باختياره. لذا نتوجه إلى إفكت، نتوجه إلى نورمالايز، وما يقوم بفعله النورمالايز وهو أخذ أعلى قيمة للصوت. مثلا أظن أن هذه هنا
هي أعلى قيمة للصوت، ويقوم بخفضها بقيمة 6 ديسيبل أو برفعها بقيمة 6 ديسيبل. لذا يمكنك هنا اختيار مثلا ناقص 1 ديسيبل إذا أردت رفع الصوت بشكل كبير، اختيار ناقص 3 ديسيبل، 6 ديسيبل، ناقص 12 ديسيبل، على حسب ما تريده. نحن نختار ناقص 6 ديسيبل ثم نضغط على أوكي، وتلاحظون كيف أنه تم رفع أعلى صوت إلى ناقص 6 ديسيبل. والآن هذه هي النتيجة النهائية للتسجيل. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم أعزائي المشاهدين، معكم خليل تيم في درس جديد لكيفية تسجيل الصوت بشكل احترافي باستخدام برنامج أوداسيتي. وهذه مقارنة بسيطة مع كيفية التسجيل قبل وبعد إضافة هذه المؤثرات. هذه قبل إضافة المؤثرات. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم أعزائي المشاهدين، معكم خليل تيم في درس جديد لكيفية تسجيل الصوت بشكل احترافي باستخدام برنامج أوداسيتي، وهذا بعد إضافة جميع المؤثرات. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم أعزائي المشاهدين، معكم خليل تيم في درس جديد لكيفية تسجيل الصوت بشكل احترافي باستخدام برنامج أوداسيتي. إذن هذه هي الطريقة الصحيحة لكيفية استخدام الميكروفون بطريقة صحيحة، وكيفية التسجيل باستخدام برنامج أوداسيتي وإضافة المؤثرات. كما تلاحظون فقد قمت بشرح كيفية عمل المؤثرات وما هو هدفها، عوض أن أقوم فقط بشرح كي اضغط هنا أو اضغط هنا. ومن هنا ستتعرفون على كيفية أو معنى هذه المؤثرات، ويمكنك استخدامها بدون الحاجة إلى البرنامج. لو قمت باستخدام برنامج مثلا Adobe Audition، فإنه الآن يمكنك معرفة ما معنى الكمبريسور، ما معنى الثريشهولد، النويز فلور، الإيكواليزيشن وغيرها. إذا أعجبكم هذا الفيديو لا تنسوا عمل لايك، الاشتراك في القناة. كان معكم خليل تيم، وإلى اللقاء في الدرس القادم بإذن الله تعالى.